وأجمل الناس مقلال من الكلم، وأفصح القول إيحاء بغير فم، وأفقر الشعر شعر ما به عظة، وأثمن الشعر ما يبنى على الحكم، وأحسن الناس من للناس أنفعهم، وأسوأ الناس زهاد بذي رحم، وأسعد الناس من يحيا على أمل، وأتعس الناس ميال إلى الألم، وأكمل الحسن مرسوم ببسمتنا، ويخدش الحسن وجه غير مبتسم، وأصدق الصحاب من في العسر تبصره، وأكذب الصحاب من في الضيق عنك عمي، وأصعب الجرح جرح الروح أحسبه، وأهون الجرح سيال ببعض دمي، وأعظم الصبر صبر المرء يتبعه، حمد وشكر وتسليم لذي الكرم، ويهرم المرء إن شخت عزيمته، ولا يؤول أخو حزم إلى الهرم. كم من فقير صحيح طب مرقده، وكم ثري من الأوجاع لم ينم، وكسرة الخبز في أكناف عافية ألذ طعما من السلوى مع السقم. وإن من مات من جوع يكابده، قتيل من بات مبطونا من التخم. كم من لسان بحلو القول يلسعنا، لما يدس نقيع السم في الدسم. كم قاتل لم يزل حرا بسطوته، وكم بريء رماه الضعف بالتهم. وكم رفيع سهام الليل تخفضه، وكم وضيع مضى زرا إلى القمم. من عامل الناس بالإحسان يملكهم، إن النفوس لتهوى كل محترم، ومن أساء فمحقور بأعينهم، من مفرق الرأس حتى أخمص القدم. وطالب العدل من معتاد مظلمة، كطالب العطف من ذئب على غنم. وبالغ المجد مشهور بهمته، وفاقد المجد شخص غير ذي همم. وسائل الناس مترك لخيبته، وسائل الله لم يحرم من النعم.